مو ملعوب بوشها. نحن عم نشوف بلاوي البوتوكس والفيلر، ما كتير بعرف اسمائهم انا هدول، بس ما بتشوفي غير بنت عادية بتقبت شفتها هيك صارت. الله ربي، والله العظيم عم شوف صور لناس ما عم اعرفهم، ما عم اعرفهم اذا هنن ولو ليه. يعني انه okay شو بدك تخبي هويتك؟ بدك تخبي عمرك؟ حدا قال لك اذا قشطتي حنكك بتطلعي احلى؟ ما والله ما بعرف. يعني انت عم تغيري بالجينات تبعك يا بنت. كيف انا بدي صدق اذا عم تضحكي ولا عم تتبسمي؟ ما عم يبين عم تضحكي ولا عم تبكي. ما في ملامح، كله هون مقدوح بوتوكس ومكياجات over، يعني كثير. انا شخصيا الي انا ماني ضد التجميل، اي حدا ممكن يعمل هيك شغله صغيرة، حق طبيعي لاي حدا، بس انك تسابقي الزمن وتغلبي الزمن وتضحكي على العالم وتضحكي على النفوس. عم نسمع قصص العلاقة، في ناس عم تروح على النفوس، عم تصغر حالها 10 سنين و15 سنة، بقول لك انت مواليد 93، بتقولي لا اعوذ بالله 2003.